حمل السلاح والرقص على أنغام الإيقاعات قد يمثل المرحلة الحقيقية في الانتقال من الطفولة إلى الرجولة المبكرة في اليمن. قد تكون هذه الرقصة عابرة يعود بعدها هذا الصغير وأقرانه إلى ملاعب الطفولة وتنتهي القصة هنا. لكن هذه المسرحية الاحتفالية تحولت إلى كابوس حقيقي يعيشه أطفال اليمن بعد إجبار ميليشيا الحوثي آلاف الأطفال على حمل السلاح والزج بهم في أتون حربهم الطائفية التي أشعلوا فتنتها على اليمنيين كافة ودون استثناء. تتهم الحكومة اليمنية ميليشيا الحوثي بتجنيد أكثر من 20,000 طفل للقتال في صفوفها، وقد ترتفع هذه الأرقام مع غياب الإحصاءات الدقيقة وفي ظل استمرار عمليات التجنيد الممنهج التي اختطفتهم من مقاعد الدراسة ليكونوا دروعا بشرية للقادة الحوثيين الذين تخفوا عن المواجهة وآثروا السلامة في الكهوف أو بين صفوف المدنيين. وبدل أن تقتصر البسالة على محاربة تشغيل الأطفال ومكافحة الفقر والمرض والجهل وزواج القاصرات، أصبح الناشطون دون استثناء في مواجهة جديدة مع تجنيد الأطفال. هذه المرة ماذا يعني تجنيد الأطفال؟ الاستغلال العسكري للأطفال وهو يأتي كما يلي: 1. استخدام الأطفال كدروع بشرية. 2. استخدامهم لجلب التعاطف العام بحيث إذا قتلوا يقول أن الطرف الآخر يقتل الأطفال. الناشطة ندى الأهدل رصدت من خلال متابعتها لما يحدث في بلادها التجنيد الممنهج الذي يقوم به الحوثيون مستغلين حاجات الناس وجهلهم وضعفهم أمام هذا الطاغوت الذي احتل مدنهم وقراهم. عملية التجنيد تتم من خلال البرامج الموجودة عبر وسائل القنوات الحوثية وتشجيع الأطفال على أنهم يكونوا من الجنود، ومن خلال أنهم يجعلوا الطفل التي قتل هو طفل شهيد وينشروا صوره في المدينة، والطفل الذي هو جندي هو شجاع ولديه سلاح، ويوهموهم بأنهم سيكون لديهم مسكن ومأكل. ويستخدمون الأطفال الأيتام التي في الأماكن في دار الأيتام، ويستخدمون أيضا يستقطبون الأطفال الموجودين في الشوارع، الأطفال الذي ليس لديهم مأوى. وبنفس الوقت يتم تهديد الأهل وإجبارهم على جلب أطفالهم كجنود، سواء من حرمانهم من أبسط حقوقهم. فبعض الأهل هم من يجندون أطفالهم حتى يتقربون للحوثي ليعطيهم أبسط حقوقهم مثل الغاز والماء، والبعض الآخر خوفا على حياة أبنائه الآخرين يضطر بأنه يجند ابنه للحوثيين لكي يحافظ على أبنائه الآخرين. كتب لندى وغيرها الكثير من أطفال اليمن بأنفسهم الوقوف على هذه المأساة التي يحاول الحوثيون إخفاء بشاعتها دون جدوى. طبعا ثالث يوم من دخول الحوثي إلى صنعاء، وتحديدا كان في طريق شملان، كنت نازحة إلى ذمار، وأنا نازحة كنت رأيت جثث هامدة للأسف الشديد كلها من الأطفال. أنا ابن عمنا عمره 10 سنوات تم اختطافه بعد 3 شهور، رجع لأهله جثة هامدة لرفضه بأنه يتعلم الرماية.